الو. هلا ابو اللول. الو. ايه معك ابو اللول. هلا حبيبي. كيفك، شو الاخبار؟ تمام، شو اخبارك؟ والله تمام. تفتح كاميرا؟ لا لا. ما افتح يا اخي، افتح افتح. مشاهير يعني، انت كل يوم عم يشوفوني العالم بنشرة الاخبار، معقول ما يعرفوني يعني اللي يشوفوني على ال live تبعك؟ والله افتح، والله افتح. ما مكان ما خرج افتح فيه كاميرا. كيفك، شو اخبارك؟ والله تمام، شو اخبارك؟ شو ابو اليوس، شو اخبارك؟ هلا حي الله، هلا اخوي، شلونك؟ شو الاخبار، كله تمام؟ والله مشتاق لك، الحمد لله. منورين يا اخي، مسوين عائلة على التيك توك. عزمونا شي مرة على شي live، على شي شغلة. خلاص ب live، ب live بس تكون بالبيت بدي اياك تطلع بوشك. حياك دائما ابو عمر. يوميا عم افتح بعد الفطور يعني هالاوقات هذه، ايمت ما تحب تشرف، بنطلعك guest وبنحكي، لانه العالم حابة تتعرف على اخواتنا، يعني اخوة وائل والاني ومحمد. نتشرف بكل الموجودين طبعا، ومساء الخير للكل اللي موجودين معنا على ال live. وابو اللول هذا يعني الضلع تبعي شوي، الشباب كلهم غالين على قلبي، بس ابو اللول هيك الضلع تبعنا. حاس حالي بقناة اخبارية. عم بسوي لك دعاية ابو اللول. والله بشرفك لو امتى ترجع البيت بدي اياك تفتح كاميرا. انت امتى تفتح live حبيبي؟ ما بالليل بعد الساعة 12. انا موجود. ايه بعد. خلاص ما جيت طبعا. خلاص بنسوي قاعدة ولا يهمك ابو اللول. ابشر. خلاص بدك تطلعني على ال social media ابو اللول، قررت ايش يعني؟ لا اطلعك كيف مشان الناس تعرف مين اخوك.